ندوزو له واحد الفلفله معمره كفته الخضراء طاجين، عندنا ثلاثه الحبات ديال الفلافل باللوان يكونوا من نفس الحجم منقيين، وتنقطعوا لهم داك الراس باش نعمروهم. عندنا ربعه ديال الكفته مفرمله ومشحره شويه ديال الزيت، عندنا كاس ديال الروز مسلوق، عندنا كاس ديال الروز مسلوق مطيبه، عندنا واحد البيضه، عندنا شويه ديال الجلبانه وشويه ديال الخبز مقطع رقيق مشحرين، شويه ديال الزبده والملح والبزار والثوم وشويه المعدنوس، عندنا كاس ديال الزيتون الخضر مقطع رقيق، عندنا اربعه مطيشات محكوكين بلا زفيعه، واحد معلقه ديال مطيشات الحك، عندنا شويه ديال الربيع، شويه ديال الكمون، عندنا شويه ديال الهريسه، عندنا نص ضامه ديال البنه البكري، عندنا جوج فصوص ديال الثوم، عندنا شويه ديال الزيت البلديه. نشوف الطريقه. في الطاجين ديالنا كنديروا مطيشه وديك مطيشه الحك والزيت وشويه ديال الربيع الكمون الهريسه الضامه ديال البنه والثوم، وكناخذوا الكفته كنخلطوها مع الرز والخضره والزيتون والبيض، وكنعمروا بها دوك الفلافل ديالنا وكنحطوهم في الطاجين ونردو يطيب على عافيه مهيله. بالصحه والراحه. يعطيك الصحه.